يسوان دير ربعة غمار الدنيا ثندة تبغوم تلام الشرق، الغرب، الجنوب، الشمال. وين عند تبغوم تلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بالجميع، مرحبا. نتمنى تكونوا قاع بخير. أزول، مرحبا يسوان، مرحبا بكم. نوغال دساكي ولا دساكي. آه نقصر شطاح. مرحبا مرحبا. زول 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 زول، مرحبا بكم. مرحبا سوكا كي شمان كولا كويزينا لازم. مرحبا يسما اللايف نين مدينة كينا ولاش la connexion بحال لو بريك والله ما يلي la connexion زعما الا تكمل النهار تكمل ضارة هاك كي ثمورت كان تزار كينيا تقليقة ما يخدمك تليفوني ما عزيزا تبغى تخدم الحاجة la connexion تروحو الانترنت تجي دايرة. والله ربي انا ربي كان كاين يتلعب يعني من الحاجة يصفرح. ايه زعما قالوا انا نصدرو في الانترنت، نقدروا نصدرو في الانترنت بصح تاع البلاد ما زمرنا connecté. يا حليلي يا حليل. امشي بخير ça va ثرو ثروح ثروح. دروس وعبر، مرحبا بك دروس وعبر، اهلين ورا، مرحبا بك مرحبا بك. السلامة. ça va يعجبك من الحال اني غتروح ذاك إلها الحال وفي الفن ولاش الشادي وقيلة تحظى تواليت. السلامة. مرحبا بكم، مرحبا مرحبا عبير وعبر، دروس وعبر، مرحبا بك. واش راكي كولا؟ oui mais كلش غالي، كلش غالي. دروس وعبر، حفل موفق. شكرا شكرا على مجيء تاعك الحفل تاعي، يعطيك الصحة، شكرا. الغلا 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 صافي. شكون يقدرني غلايت زري يقدرني القبايل كلش الماكلة كلش كلش غلاي. عبير هاي دير هاي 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 عبير كابين. الغلا partout أكولا ولا ذاك الزميضة تحركض. انا تروح ضيفة اسميس ترض غادين ما تروح الماكلة غلايت، ما تروح حاجة دوزان bien sûr نتمسايك فلاس ماشي لا نسنوك. اواني بزاف غاليين، الصحن 320. voilà تفضل انت داوود قمارش تفضل يا خير. واش كده صغان وضعي الدواء عابر. واش تكتب داكا؟ عبرة، دروس وعبرة. لمحة حياة مرحبا بك. بيتو بيتوغيك أختي بصمة، بيتوغيق غيق أختي البصمة. لمحة حياة واش تكا بيتوغيق؟ ما فهمتهاش. أو اسمع، لمحة حياة ما فهمتها. جي بيتوغيق، بيتوغيق. اعكورن تفض ميدا كان كلش بزاف les visiteurs تروحو ناضي، c'est pour ça كلش غالي تما. لمحة حياة اللهم امين. تحياتي لكم جميعا، كل الصح. لمحة حياتي اللهم امين. ترحب بك الجنة لمحة حياة. دروس وعبر موفقين جميعا. شكرا اختي عبر. واسمه كولا قميرة بون ça va كاين على حسابك ندو الدوار اسمو قولا marché ميرابون دبي. الحوايج كاين لان تيحونا السيغلايان لان marché تفض السومة رخيصة، ماشي كيف كيف كي بلاصة وين يروحوا الناس يحوسوا بلاصة وال marché tout والحوانت. واحد يروح ال marché يشوف واحد هكذا يعرفو يشري عنده خلاص. لمحة حياة ها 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 ها، ما نعرفش نكتب مزيان، سمحي لي فيك. OK معليش معليش معليش، l'essentiel الزيارة تاعك مقبولة وراكي معانا، عمرتي القاعة تاعنا. شكرا. like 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 ومع flowers. اللهم امين. منورين كاملين. شكرا شكرا شكرا. كاع هكذا ما كاش اللي قاري، ما كاش اللي واسمو اللي هو طالع. انا برك شويه شويه، ما راناش قاريين كاع. OK. مالا واش لمحة حياة، منين انتيا؟ دوس وعبر لعد الحفل نتلاقاو، لعد الحفل نتلاقاو ولا بعد الحفل نتلاقاو؟ كيف يعني درس بعد الحفل؟ بعد الحفل نتلاقاو. OK وين نتلاقاو؟ كاش حفل واحد اخر؟ كاش واحد حل الحفل؟ واش من الحفلة؟ دروس وعبر. نجوز عليكم ان شاء الله، ندير لكم شويه مشاهدات. قولوا لي منين راكم؟ كولا راهي من بلاد قبايل، وانتوما من واش من بلاصه؟ من المغرب ولا ما نشفاش؟ لا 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 لا، عبر قاتلك لا. مرحبا بك تاج الدين، السلام السلام عليكم. مرحبا تاج، رحبوا بتاج، راهو جا عندنا أول رجل يدخل بيناتنا. حفل موفق لأخت مينا. صحيت تاج، يعطيك الصحة. موفق ومنور بك، صحيت. ولا راكم واسمو كل وحدة تقول لي واش من التقاليد تاعها، أطباق تقليدية تاعهم، واش يطيبوا، الطبق الرئيسي التقليدي الرئيسي. منين تكملي الحفل ديالك نشاركو في القنوات بعض، نشاركو في القنوات بعض. تاج حفل موفق أختي مينا. منين تكملي الحفل ديالك نشاركو القنوات بعض. راح في القنوات بعض. اللهم آمين. لمحة حياة متواضع، متواضعة منتاج منور بوجودك. شكرا أختي الكريمة. بوعلام طيب، مرحبا بك بوعلام. السلام الزول، مرحبا يسك الزول الزول. بوعلام بوعلام، مرحبا يسك بوعلام طيب. لمحة حياة الله. أنا كي ندخل عندكم خليت تعليق. OK، ندخل عندكم كاع اللي دخلوا دوكا، ندخل عندكم. راهي دخلت عندكم لمحة حياة، تردوا لها الزيارة كي يكون عندكم الوقت. دروس وعبر، مع السلامة، يعطيك الصحة على الزيارة. ضعفة ديزاد، كل توفيق يا رب أخت مينا. شكرا ديزاد. لمحة حياة مرحبا بكم، الله يجازيكم. دخلوا عند حياة. جوكر أحلى بصمة. صحيت. تاج بوعلام مرحبا بك. شو تسيلي الزول، مرحبا يسيك مختيلي ولا غالي فيديو ولا كرا لي فيديو ما شاء الله. وكنت كنت قاض لكم مونتير نخ اقلا غنهدر سكول في اللغة باش افهم نويا بين نخدم تورا يبين هاد الحال باش لقانا نسخلط باش نستيوض ميساجنا سلي لونغ كي يبرانيا. ان شاء الله وزعفنا فلنا وثمثلنا هنايا. احلى بصمة من تاج، لايك من تاج تاني. يعطيك الصحة، نطلع اكيد راك تعاون فيا. شكرا تاج. دخلوا على التاج، دخلوا عند بوعلام تاني، قناة تاعو كبيرة. اسميس كولا زيغة ما مازاليك مذاكي. دخلوا عند بوعلام، اللي ما عندوش بوعلام يدخل عنده. كوكي بصمة، عنكبوت بصمة. شكرا تاج، يعطيك الصحة. يعطيك الصحة تاج، انت والفريق تاعك اللي يخدموا معاك. شكرا بوعلام، لاباس عليك؟ ما زدتش ما كتبتليش، عطيت لك مفتاح وما وليتش رحت واقي. يبان ظلام برا، انا هنا ما يبانش عندي ظلام غير هذا برك. الحمد لله. تحياتي للجميع من بوعلام. لمحة إلى لمحة حياة إلهما آمين. صبرينا مرحبا يسام، مازال في الله صبرينا مازال مرحبا يسام. أنسف أنسف يسم أنسف يسم. تاج 71 صحيت صبرينا مكتسيلي ضوتما عزيز كي كيما بخير اقلا بخير راكني فاسي ذا ربي كنت وعيظ 3 سوايع. Ça va صبرينا، مركة مركة. نورتي أختي صبرينا من تاج، خويا تاج أهلين من صبرينا، قلت لك أهلين. بك يعيشك صبرين، ربي يحفظك أختي من تاج. هيا أني قعدت برا تبوحرة وشوية معايا، هاك ندير شي طاحو بحالي، راني معاك حتى النهاية. شكرا بوعلا، لا عندك الوقت ما صعيب الوقت قيمة ايكوذنا ما ساعة شغل داين كل شغل هيدا مزوارو. صحيت يعطيك الصحة. ça va كتولي فيديوهات نين كتشيني شكين هذا شحال هيكي يطلع يوتيوب voilà شيني ذا قديم شكينو اليوتيوب. مساء بلاصتو سوارية نغد أمكن سيلي مشينا كينا. صقر الجزائر ابن الأصول تاج، كلهم من تاج. أعطيك الصحة تاج، شكرا. خاص روحغ جاغ live نم أي تدوم. OK يعطيك الصحة بوعلا، يعطيك الصحة. إلهام السام الانترنت تجهز إلهام قرا. يعطيك الصحة تنمرت. تاج والأمير من تاج، يعطيك الصحة تاج. دي مكثن تورك هيا ناري خصايلا كوم يتصوني معليش. كني نحمل الحال شوية ثندي لكن وين راكم يا أهل الخير؟ باقي نخرجوا لمحة هيئاتي لهما آمين. حياة زالها معنا، يعطيك الصحة حياة. حياة وين وصلتي؟ نحن هنا كينغ تاج، يعطيك الصحة تاج. حياة وين وصلتي في القناة تاعك؟ الشوط الأول ولا الثاني؟ قناص من تاج، شكرا. صافا جاب لي ربي القناة تاعك مفعلة ياك حياة. لمحة حياة حياتي. ما على باليش ولا انت اللي كان يقول لك مقبله في الحفل تاع رشدي، الراجل هذا كان يقول لك ما تعرفيش تصلي، وقيلا ما تعرفيش تصلي. ما على باليش ولا انت ولا حياة واحدة أخرى. قالت له راني رايحة نصلي، قالت قالها جاب لي ربي كاع ما تعرفيش كاع. كملت 1000 بقاو سوايع ما بغاش يطلعوا. OK ان شاء الله خير. ولا ما مازال، مازال بزاف، مازالك بزاف. الله سهل يعاون، الله سهل العون، الله يسهل العون يا. مازال بزاف بزاف. ها كيف شحال كتبيه برك number هذاك تاج like من تاج 71 DZ. صحيت. منفرد من DZ like. ان شاء الله لمحة حياة ندير لك مشاهدة من عندي منا. كبز ألف. الله هايلة هادي. كبز ألف. بقى بزاف ألف. OK الله يجازيك أختي. إن شاء الله، إن شاء الله نسي ولا لحقت لحق الدار اليوم ولا غدوة ندير لك. ياك عندك playlist؟ اللهم امين. ياك عندك playlist؟ ولا ما عندكش ديريها، ديريها باش يجيني سهل. عجل كي ما كاش playlist ما تلقاش كيف واسمو. DZ كل التوفيق يا رب اخت مينا. شكرا تاج، يعطيك الصحة على البصمات، يعطيك الصحة، جزاك الله خير، شكرا، ربي يعاونك ان شاء الله. انت راك تعاون وانا نعاون، انا تاني نعاون الناس من نقد على قد ما نقدر. ان شاء الله غير الخير. غنصربها ولدي ان شاء الله يجي. اي ولا ما تعرفيش قولي لولدك يديرها لك. الله يرزق لك الخير ان شاء الله، امين. قناة الجزائريين، السلام عليكم. بث موفق. شكرا قناة الجزائر، يعطيك الصحة، شكرا على الزيارة تاعك ومرحبا بك نيطاي، مرحبا بك، اللهم امين. السلام عليكم خالد information، مرحبا بك خالد information DZ. كيف حالك يا اختي كريمة؟ راني لاباس كما حب سيدي ربي، مرة هكذا مرة هكذا. هاك تشوفها تصب الشتا، هاي تصب تصب. لاباس، أنا لاباس، الله ينصرك إن شاء الله، اللهم آمين. الحمد لله. من لمحة حياة، مرحبا بك خالد. information information، منورين جميعا. اسم اسم من خالد لكم، أهلا وسهلا جميعا. شكرا على الزيارة خالد، الله ينصر. الحمد لله، ربي يحفظك أختي. على المفتاح قناة الجزائرية، لا شكرا واجب. مفتاح شباب، مليح ليا ومليح ليكم، نتوما تدخلوا لبعضكم وانا تجيني القراية سهلة، وان شاء الله غير الخير. واسمو كاين يقولوا المفتاح ما تعطوش مفاتح، خليه برك هكذا كيتو. كاين الناس اللي راهم، بصح على كل حال يعني ما عندي حتى مشكلة مع حتى واحد. ان شاء الله غير الخير، ربي يسترنا ويستركم. هذا مكان خالد. أقوى ترحيب كل الحضور الكرام، شكرا، مرحبا بكم كاملين من لمحة حياة، اللهم آمين. راني ندور من هنا وهناك في اليوتيوب والله حتى أنا يا مرات مرات أنا بصح ماشي بزاف هكذا، وين نلقى الناس يقصروا قاع نقعد des fois نطل هكذا باش ندير البصمة وشوية تعليق مليحة. أنا واش قران هاي لقيتيني دوكا. السلام عليكم أختي مينا، مرحبا بك. أنا واش قران قناة الجزائريين ماما تاني، مرحبا بك، أعطيك صحة، سلمي لي عليها، إن شاء الله راكم قاع بخير. عندي نعطيك كاع قناة ماشي غير المفتاح قناة الجزائرية، يعطيك الصحة. تم عندك خالد والأخت لمحة حياتي، لهما أمين. أهلا وسهلا يا أختي لمحة حياة. OK، راهم راكم تدخلوا لبعضكم، مليح ليكم، يعطيكم الصحة. ودخلوا أنا والشقران نسنا نقراه مليح. أنا والشقران خلي واسمو بدلتي اسمك، اسم صعيب. شهاب غربي مرحبا بك، بصمة هيا زاد لي شهاب غربي بس بصمة، مرحبا بك أزول، مرحبا يسك même بوعلى مثلا كذا كيف كيف. هيا كي كشميد بوعلام تكشمد كولا سيتيزي، مرحبا يسك نصف يسك. دخلوا لبعضكم، هاي واسمها منورين جميعا. اسم اسم نفر الدار حومة الشارع قاع قناة الجزائر والشقران تم عندك لمحة حياة، الله يحفظكم. شهاب غربي راح نزيد 15، أعطيك صحة، صحيت شهاب، أعطيك صحة على الدعم تاعك، شكرا. قناة الجزائريين شهاب تم عندك لمحة حياة، الله منورين كاملين، أعطيكم قاع الصحة، أعطيكم الصحة على البصمة تاعكم. تجدر شغلو رفع لي البصمات من قبل، أعطيك الصحة شهاب تاني. لمحة حياة تدخلي ليهم قاع وخلي لهم تعليق ويرجعوا لك الزيارة تاعك. شهاب غربي GH like، صحيت، يعطيك صحة. لمحة حياتي لهم آمين. تاج الدين منورين. شهاب خويا، شهاب غربي، زازا زازا زا like، شكرا زازا. لمحة حياة دخلت عندكم خليت التعليق. هاي لمحة حياة دخلت قاع عندكم وخلت التعليق. قناة الجزائريين، ربي يحفظكم كامل خاوتي. أنا هنا وهناك، مازالك واسمو تروح وتولي. مرحبا بك خالد. شهاب غربي، كيكي كيكي، do you like do كيكي؟ راني نتفكر في واسمو في la chanson هذيك، كيكي do you love me. لمحة حياة، مرحبا بكم عندي. الله الله جابكم، ممكن جزاكم الله خير. معليش، انا نكتب نقولها كيما نحب انايا. حياة راح لك ستيلو. راكم هج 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 ها ها جا like تاني. لمحة حياة تضحك. شهاب like، شهاب من شهاب. لمحة حياة شكرا، like كاملي مع من عندك، كملي هذا كملي من عندك. قناة الجزائرية، لمحة درت لك abonné قاع لك abonné من قبل. شاشة لك ها اسمها تاعك شاشة قاقا زازا كيكي التاج الدين like ليكي لايكي please شهاب، ليكي ليك like ليك ليك please شهاب. لمحة حياتها وبه لمحة حياة، الله يجازيك بخير. ها هي ها هي like تاني من شهاب، يعطيك الصحة. يعطيكم الصحة على لايكات، شكرا لكم. شق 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 like واحد آخر. قناة الجزائر، أنا اسمي ميلود من بالعباس، مرحبا بكم في عندي كامل، ماشي في قناة في مدينة سيدي بالعباس. صافي قناة جزائرية، راجل واسمه ميلود، قالكم مرحبا بكم في سيدي بالعباس. انا حابه نجي سيدي بالعباس، كاع راهم يجيو تما، قالوا لك الحاله هايله، البحر عندكم هايل، غير خسروها برك واسمو في الصيف هذا كانت النار تما عندكم. حتى خويا هرب من تما، كرا تما ولا هرب. تجراني في عقبها like. This message is hidden for view for view message. هادي ماشي انايا، ما على باليش واش كتبتو ويوتيوب رفدو باش يشوفوا، ماشي انايا، يجي اوتوماتيك. لمحة حياة، مع السلامة، غنمشي دابا، الله يوفقكم. الله جزاك أختي، بتوفيق الجميع. شكرا على الزيارة تاعك لمحة حياة، زيارة مقبولة إن شاء الله، نزورك تاني إن شاء الله، نزور قناتك إن شاء الله. bye bye حياة. شهاب غربي like. هذاك تيجي تيجي هذا ما على باليش يوتيوب واسمه غطاه نحاه، على باليش علاه. تاج شهاب، شكون المرأة المغتربة؟ وراهي مرأة، ما كاش مرأة مغتربة هنا. ما كاش المرأة المغتربة. با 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 والله لايك من بعبع. هذا كبش، كبش العيد. بابا كيكي ملاني. كبش العيد. واحدة وهرانية مغتربة في فرنسا، شهاب غربي، مغتربة في فرنسا. OK خويا، OK. شهاب تاع قبيل اللي كنا عندها. الزولة وتما نتا نتا هلاض، نتا هليض، تهليض، تهلاض، تهلاض، تهليض، تهليض يسي، تهليض يسك، نتهلا، نتهلا ليض. شهاب غربي راهي وهرانية مغتربة. OK. مرحبا بكم كاع. تابع على بصمة، يعطيك الصحة وطلعتهم لي أكثر من اللازم، يعطيك الصحة. شكرا تاج، شكرا لكم جميعا. ندخلوا عندي كاع، يعطيكم الصحة. خميني خدمة سكسو، نكسبيها سكسو، والله لازم سكسو. فوتو بايس سكسو. الفوتو ني خدمة، خدمة الفوتو ني خدمة كان كن نسكسو. خدمة الفوتو نسكسو نكاقلي كبار. عقلي ربحة غاد نسكسو يتسفغاك. اسمي بدي خدمة فيديو مزوارو تبقيت نسكسو خدمة شهاب يلها أجمع، يلها أجمع، ماشي أجمع، أجمع ذا الغاز. ما تبقاو اسمي بدي فيديو مزوارو تبقيت نسكسو خدمة صغديوت. أو تما فوالا. تجي يضحك. لا شهاب شخشوخة، شخشوخة. نتوما ديروا شخشوخة تاج العادة تاعكم، الطبق الرئيسي تاعكم. انا حنا الطبق تاعنا الرئيسي سكسو، ومن بعد يجي بركوكس بربوشة نتوما. OK، ثيركيمث، سكسو، بركوكس، ثيركيمث، أغروم bien sûr، أغروم نقارو نعمل لوكا المسمن وأنا كابني بغربان نهضر في الماكلة. مفرمسة، شنو هادي مفرمسة؟ هادي تاني والمفرسة والما فرسة. شهاب تاج أذاكليت سكسو قبيلي يزين بزيت الزيتون بالدهان. واو، قمة قمة قمة. روعة روعة. سكسو الزمور، زيت الزمور، الخضراء. تاج الشخشوخة تاع المس المسم شخشوخة تاع المسمن. حنا نديرو فيها كيف شخشوخة تاع المسمن، نطيبوها بعد فتوها كاع. حنا نديرو نحلو كي واسمو كيف نحلوها كي المسمن، بصح ما نطيبوهاش، نرميوها في la sauce directe، زعما كي pasta، pasta تاع بكري. شهاب كليت تيكربابين؟ لا والله jamais نتشيا، jamais نتشيا. ديب سيت هكذا نديرهم، بصح قلت لوحدة صاحبتي واسمو بني وتيلة، قلت لها النهار تجي عندي واسمو تعاونيني نديرهم، مانيش حابة نخدمهم ونخسرهم. لا شهاب كليت تيكربابين. شهاب قرقابية ما زالت عند القبايل. قرقابية، وشنو قرقابية هذه؟ قرقابية. شهاب روعة تاج بصحتك، يعيشك خويا. وشنو هذه قرقابية؟ شهاب ما نعرفهاش. يعيشك خويا القيصر. السلام عليكم، منورة ضيوفك، منورين اسم اسم. مرحبا بك قيصر، اهلين. OK على السلامة، مرحبا بك قيصر. تاج وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. قيصر ترحب بك الجنة. فخر بلادي، منورين بوجودك قيصر، شكرا. من تاج. شهاب معصرة الزيتون تقليدية، حجرة يعصروا بها النساء الزيتون. OK. آه آه. آه. هادي بكري بكري، ما شفتش عليها. كاين في المعصرة هذيك اللي يدوروا بي يدوروها، هذيك حجرة صح كبيرة ثقيلة. قيصر تاج دين تاج راسي، تسلم. مرحبا بك قيصر، مرحبا بك. تاج شهاب كاش تفاح. داك وقت تاع التفاح. اللي عنده بحيرة ياكل ويرميه. انا النص قاع راهو في الارض، عندي شجر تاع التفاح النص قاع في الارض. ربي يحفظك قيصر منتج. تاج والله كاين خويا تحاسبك انت وحبابك. تاج ولاية خنشلة معروفة بالتفاح. هاي دوك بالك هادوك عندهم واسمو يبيعوا. قيصر أو دي الفاكهة تقريبا ما كاش هذا العالم. شهاب تاج أرواح خويا. في هذا العام واسمو تفاح مرت في هذا العام. حتى حنا واسمو الأوراق هادوك تاعو مرضت، ومن بعد تفاح يعني مطاشي، يعني ماشي نسقع فيه مطاشي. بإذن الله نجيك خويا بو ما يضحك. ها ها ها، مازالني معك، مازالني معك، صحيت، يعطيك الصحة. شعلت PC وراني بال portable. OK صحيت بوعلام، مرحبا بك. شهاب أرواح قول نزل دار الضيف وسط خنشلة تجيبوك عندي. هايا شهاب تاج اكتب الهاتف. اكتبوا بال واسمو ماشي بالأحرف، كلمات. المدية عكسها. تيرت. قيصر صلاة العشاء خارج بالتوفيق. صحيت قيصر على الزيارة، ما عطيتلكش مفتاح بيسك انت حساب. يعطيك صحة على الزيارة، شكرا. شهاب غربي ورقلة، شهاب غربي سكيكدا. ايه راك partout مالا، ها راك partout شهاب، مرة سكيكدا مرة ورقلة مرة تيرت. قيصر معليش أنا نصلي، أنا أصلي لا أطلب نفع. خاطي صحيت قيصر، على بالي على بالي، ما ديرش على خاطرك، اسمح لي. الهاتف ديالي عبارة عن ولايات. فهمت هادو. والله هايلة. OK OK مزيان يا مالا تجي فهموا. OK يعطيكم الصحة كاع على الزيارة والمساعدة والدردشة. صحيت كده انت على التليفون نساء يحبس. اهلا. راهي تصب الشتا هنا عندنا. راكم تشوفوا الشتاء بصح ما كاش البرد. ان شاء الله يوصلوا المطر هادو عندكم ان شاء الله. دورن ومنا كي غافي روان تنقص شوية الحامونيك تمور. قيصر راح خلانا. شقران مازالها معنا. سلام اختي مينا، موافقة اختي. انا وين رحتي؟ انا والشقران. اي وين رحتي؟ شهاب مرحبا. او شهاب والتاجر هنا وابو علام هم هنا. مرحبا بكم. ديري حفلة غدوة. يعطيكم صحة. شكرا شكرا جزيلا على ما ننساش خيرك. يعطيك الصحة. مطبخ أم أيمن مرحبا بك. السلامة مرحبا بك أم أيمن. راني معاك اختي مينا. راهو الاجواء عندنا ماشي مضبوطة اختي مينا، سمحي لي. OK معليش. انا والشقران خيرك كبير déjà، ما تقلقيش. مطبخ ام ايمن، الله الله الله، هاي تصب في الشتا. شتي ذبحي شوية ال pare-brise هذا nettoyer. عندك الأمطار ايه ها بدات تصب لي دوكا. ها voilà يعطيكم كاع الصحة على الزيارة تاعكم. مطبخ أم أيمن أنا والشقران. حتى حنا عندنا أمطار والرعود والبرق ما شاء الله. شتيه الحمد لله. أموات تنقص شوية واسمو الحمان هذيك والله. الحمد لله. ان شاء الله تاني تزيد تصب في اسمو في الجزائر تاني، مو يريحوا شوية، يخرجوا شوية من الديور، راهم مغمومين داخل الدار. غير climatiseur، climatiseur هادشي مليح. ان شاء الله على خير، ربي معنا معاهم وخلاص. ايوه والله الحمد لله. يا والله شتي حنا عندنا من الفجر، من الفجر وهي تصب. شتي انا البارح مليح الحال، اليوم شوية برك. كاين غمام غير حتى العشية هادي راهي بدات تصب. مطبخ ايمن انتم واقيلا ما كاش. موفقة أختي، شكرا، يعطيك الصحة. تحية للجميع، تحية لكم جميعا، مشكورين كاع الزيارة تاعكم. حنا عندها الوقت العصر كأنه وقت صلاة المغرب، الظلام طاح ظلام. حتى هنا شت يعني الحياة تبدل، تبدل دوك الحال. على بالك من 15 أوت تبدا تنقص الساعة صافي. مع الغمم هذا واسمو المطر bien sûr الضباب يكون فيديو. OK شكرا ام ايمن من انا والشقران. انا والشقران دوك على بالي شكون انت. كي شتهم يقولوا لك ام قبيلة ما لقيتش هذاك اللي بعتي لنا عنده، اللي قلتي لنا عنده واسمو ما عندوش فتح الحفلة، راهو قاعد وحده، ما لقيتوش. رحت تحوت لقيت واحدة أخرى قاعد تما، والله نسيت شكون يا ربي. والله غير نسيت. لو كان كتبتيه تما كيفاه واسمو كيفاه يتكتب، صعيب باش تلقاي واحد. كاين واسمو كي تكتبي اسم، كاين كيكونوا space ب يكونوا space ولا كاش حاجة يكتب بيت، ما فهم على باش كيف يقولها بالعربية. la façon كيف كتب اسمه، كاين اللي يكتبوا باللام والالف ولا زوج الف، كل يوم كيف. هذيك هي كانت جميلة officielle. ما على باليش على بدلته. مطبخ ام ايمن، هاي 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 هنا. على بدلتيه جميلة. نطبي تتغير. هي أم أيمن راهي تبعت واسمو بوبونات. قالوا لك البوبونين بابونات هادو وحدهم، قالوا لك لازم تكتبي معاهم باش ما ينقصوش في المحتوى تاع الحفل. قال لك كي ديري بوبونات لازم تكتبي حاجة. صاحب القناة أنا تيفي خو اشتي خوكم أنا تيفي، دخلنا عنده امبارح ما عندوش الحضور مسكين، غير أنا واللبنى وواحد الأخت. تصرى تصرى مطبخهم أيمن والله. اي والله تصرى هكذا مع البداية هكذا دخلوا عنده. نكتبوا في ورقة باش ندخل ندير له اسمه. نكتبو هنا ندير له شوية مشاهدة، نشاهد له مو واحد الفيديو. أرجو خوكم خوكم أنا تيفي، أنا تيفي. واش من الفوطو اللي دار في واسمو أم أيمن؟ لازم تكتبي شي مع هذا الإيموجي كي نقص الساعات، فهمتي أم أيمن؟ تبي حاجة مع الإيموجي هذا. خوكم أنا تبي. أم أيمن هذا الموجود كتبي أي شيء. الله الله الله، ما مطبخ أم أيمن. 50 60. هذه هي هذه. أم أيمن قرأي تعليقي أو اسمعي لأختي مينا ماذا تقول لك. تقدري تنحي واسمه ولا تعرفي وين كتبتي كاع ايموجي هادوك، تقدري تفاصيهم. وتكتبي حاجة واسمه مع التعليق تاعك. مينا راكي تضحك أيمن. ايه كاين لي واسمه ما على بالهمش هاي دوك تعرف واسمه كي تعرف تولي مليح ليها تعرف واسمه باش كي دير هي تاني كي دير الحفلات تقول الناس تاني ما يكتبوا ما يديروا لهاش بوبونات هادوك وحدهم. يوميات الشاوية في سطيف، مرحبا بك الزول، مرحبا يسام. انا واش قران مينا حذفيهم من عندك. يوميات شاوية حفل موافق. لا لا هي اللي تنحيهم هي. لا انا لو كان زعما نحاول ومن بعد ندير لها time out ولا كيف، لا لا نخليها هي تشوف ولا تقدر تمحيهم. ريموف. لا، خفت نبلوكيها. هي اللي دات تسيي تسيي ولا تعرف تنحيهم وما نخليهم، وراهي تعرف بلي ما لازمش ندير البوبونات وحدهم وخلاص. أنا والشقران شاوية مرحبا أختي يومية شاوية في الصيف، مرحبا بك أختي جميلة. أزول في اللون تاع زيت، ترحب بك الجنة أختي. التعزيز يومية شاوية مرحبا بك، مع السلامة. الزول مرحبا يسم. الزول الزول. غير حذفيهم من عندك اختي مينا باش ما تضيعيش في الساعات. لا لا، انا كملت الساعات تاعي. اللهم صل وسلم على نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. انا كملت الساعات، بصح هي ولا تعرف تنحي تنحيها. نشوف. نعم. أم أيمن تعرفي تنحي بونبونات هادوك اللي حطيتيهم؟ شوفي ولا تعرفي؟ راح الصوت. لا لا، أنا هنا. مبروك عليك أختي مينا. أنا والشقران. okay، أنا خلصت السوايع تاعي. يسلمك. أنا والشقران. كي أختي مينا العقوبة لينا إن شاء الله. إن شاء الله الشاوية. أم أيمن خرجت مينا. أم أيمن خرجت مينا. لا لا، ما خرجتهاش، بالك خرجت. لا خرجت. السلام عليكم كريمة، مرحبا بك. عليكم الصلاة والسلام أختي كريمة. الشاوية لهما آمين. كريمة مرحبا. أنا والشقران. جميلة أنا هبلوني الساعات. الشاوية. سونيا مرحبا بك، السلام عليكم. ما كاش اخبارك؟ بعثت لك ال message ما رديتيش عليا. حبيتي منا كيفك؟ حبيبتي منا كيفك؟ الشاوية وشنو كريمة؟ أهلين. أنا والشقران من كريمة، مرحبا بك. شكون اللي ما عطيتلوش واسمه؟ كيف سونيا ما رديتيش عليا؟ La connexion live, you are live, okay. اهلين. انا فين ال message؟ بعث لك زوج في الفيديو تاعك، درت لك اليوم مشاهدة وال بعث لك message. لا لا، وقيلا رديت، ما شفتش واسمو الفيديو. اليوم بعث لك message. اليوم تروحي استوديو يوتيوب تلقاي كاع les messages اللي يجيو لك جداد. الشاوية كريمة، نقصت اللايفات تعبوني، حطيت الفيديو تاع زيراوي اليوم، زيراوي اليوم. صبري الشاوية، دابا ربي يحن ونكمل لهم. لازم الحفلات ان شاء الله تهدي كل خير. ولا تمام، بعد البث حشوفه. ايوا كتبت لك برك، قلت لك ولا واسمو ولا بعثوا لك super chat ولا لا؟ لا كريمة، ألف مبروك مينا أختي، يعطيك الصحة كريمة، شكرا. الشاوية، حطي واحد صباح واحد في المساء اللي عندك كي عندك الوقت. ايه واسمو لازم تعاونوا بواسمو بالحفلات، الحفلات الحفلات. ولا شتو ما راهمش يطلعوا، شريو وخلاص. مينا، تعرفي زيراوي؟ اسنا شكون هادي؟ شاوية، حطي واحد مين نفسك منه. زيراوي شوية. اه صح كريمة شاوية، صح. وشنو الزيراوي هذا؟ شاوية جميلة، قالوا لي ما تحطيش بزاف باش يطلعوا فيديوهات اللي قبل. لا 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 لا، بالك هو اللي يطلع. لا لا لا، حطي فيديوهات ولا حتويا، غير حطي فيديوهات وحطي short vidéo تاني باش يطلعوا لك. ولا ما بقاولكش بزاف، روحي عند كمال يعاونك. جميلة قال شوية من طيبك أختي كريمة. صونيا من وراء كل حضور كريمة. زي الطبق وشنو زيراوي؟ طبق تقليدي الشاوي مينا. لا لا، ما نعرفوش زيراوي. سولي حسيمة الشاوية، حسيمة الشاوية. شكون حسيمة الشاوية تاني؟ تينا حسيمة الشاوية. سونيا، ما قلتي ليش ولا بعثوا لك super chat ولا لا؟ لا، انا نسقسي فيها ما تردش سونيا. واسمها هي تحوس اللي عاونها في ال super chat. اي حسيمة هي اللي نصحتني جميلة. Okay. لا بصح بالك بالك فيديو هذاك ما يمشيش هذاك، بالك دير الاخر ولا درت له عنوان واحد اخر وشبابيتو، بالك هذاك يطلع، هذاك اللي يجيب لها مشاهدات. وين على بالك؟ كي تسوليني انا اختي مينا. لا لا، ماشي انتيا. واسمها راني ما لبش على مش تهضري، انا نهضر على واسمها، نسقسي سونيا. راني نسقسي في سونيا، سونيا اللي قالت لي راهي خلصت الساعة تاعها، راهي في الشرط الثالث super chat. سونيا راهي راحت وقيلا دخلت وخرجت. الشاوية من اختي تعيشي شوفي لي playlist تاعي. OK بقاو لك بزاف ولا لا؟ شكون واسمها، شكون قالت لي دوكا من قبل؟ قالت لي وحده وانتيا تاني. ان شاء الله شاويه. واش بيها تاني ما حبتش تشعل. هاي نعاود كلش نلقى. خويا بزاف بزاف شوية بزاف. وقتاش تدفعي القناة تاعك؟ شكرا حبيبتي مينا. وقداش تدفعيها؟ ما تدخليش القنوات اللي زعما يدعموا في، يعطوا المشاهدات ويعطوا. على بالي تدخلي عند كمال واسمه. هيا واش بيها؟ خلينا نقعد هنا اليوم، لازم راجل هنا. بومو هاديكا شو خدمة problème تورا بلوكا مينا راني غير كيما بديت. OK. خلاص ديري الحفلات وري خدمي مليح دوكا، puisque كي تلحق لك المرحلة هذيك الأخيرة تتقلقي ما وسوايع انتي تخدمي وهما ينقصوا. ندخل عند كمال برك. كمال واسمه رشدي يعطي برك كمال اللي يعاون في السوايع، وراهو عنده دوكا ولا حبيتي تشري شوية دوكا شري شوية دوكا ومن بعد تاني زيدي شوية. و même temps انتيا خدمي لايفات باش تطلعيهم سوايع هادوك، ما تقعديش في اخر دقيقة ثانكاروث. مينا ما تقوليليش راكي اوبان اوبان. اش واش اوبان؟ اش اوبان هادي؟ راكي اوبان. راني نقول ولا ما على باليش ولا كاين راجل هنا الطوموبيل ما حبتش تشعل لي. لا ما عنديش باه نشري. عندك باش تشري واسمو كي عرطل تاع واسمو تروحي الحفافة ولا لا؟ لا شاوية نحات ال message تاعها. شاهدت تعليق قولي لي طبق هايل تبارك الله. OK معليش رحتي وانا نسقسي عليك. قلت لك ولا سونيا، قلت لك ولا لقيتي شكون يعطي لك واسمو super chat. بوعلم واش بها السيارة تاعك؟ راني نحوس نشعلها ما حبتش تشعل لي، شغلت بلوكات. ها وقيلا volant. ايه ايه ارجوك انت راك قالوا لك دوري شوية volant. واش يقول هنا؟ ما يس يخسر. هاي بدات. مرحبا بك شوية، مرحبا بك. أرجو واش بيها السيارة تاعك ما حبش تشعل؟ حركي ال volant. ها ها ها، ايه هذه حل واسمو سنن وقيلا نعبز واسمه المفتاح وندور سنة. واو هيا خدمات يدين تشعل. تبهديلة ما يتحبس قبري ذاك ما تحبس راني لا ديرونجي لعب ست حيق مخسرين. عاد جيت ذاك والله كلي خدمة لا volant حركة volant. اختي يوم ما حليتش، ما حليتش شهاب نن OK نن شهاب اسمه. voilà faites bouger le volant puis ça va voler. يخدم باين. هاي الشاوية تضحك عليا. واش ما فهمتيش الشاوية؟ برافو مينا، درتي فيديو تفرجت تفرجاتو. ايوا حتى طلعت لي واسمو السخانة، خفت نقعد هنا. كاين عندي ماري درت فرجت الفيديو تاعي الأخير. أوف. شهاب قالت لك ما فهمتش، ما حليتش، ما حليتش اليوم. ماما انت ما دارش لايفات. شكرا شهاب، لقيت تعليقات. درتي فيديو شهاب غربي شوية. أيا تعبت شهاب، درت زيراوي. سونيا اشتغل هذا خلاص اشتغلت السيارة تاعي. خلاص فريتها. بوعلم خواتي مرحبا بكم عندي اليوم فيديو حول بطل والأبطال الجزائر. شكون فيهم؟ شكون اللي خيرت بوعلم؟ نويت اختار الساكن. الجزائر والله كاين وحده عجوزه في اسمو راهي في العاصمة دوكا، بصح يدور راني نامدين. رحت عندها في الصيف هذاك، والله كانت تحكي واش جوزت كاع، تخلع ومازالها تشفى. بصح واش اللي ما عجبنيش، ما عندها حتى دور من عند الحكومة، ما صعيبة باش توصل ليها. وقالت لك ما عطاولي والو. عجل كانها حطت ال dossier تاعها، عطاتو لواحد و من ميرابو، normalement كاع يعرفوه. وبعد هذاك سرق لهم كاع واسمو الكواغط هذوك تاعهم، درت شوية trafic et tout. بعد كاع les preuves اللي عندها كاع راحوا لها كاع. بصح والله غير غاضتني بالبزاف. ابطال، كاين ابطال اللي داروا راهم واسمو ياخذوا، اللي ما داروش ياخذوا دراهم، اللي داروا راهم مساكن ما صح لهم والو، لا دار لا دوار. هادوك نقرا واش ها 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 شهاب. ما لحقتش باش نقرا التعليقات. مريم ما نعرفش شكون زعفها. مريم راهي زعفانة، استنى برك نشوف. أوه، okay مريم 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 مريم. محمد وينه علال من بليدة؟ ربي يسمح لك مريم. واش بيها؟ وين راهي مريم هذه؟ ما شتهاش. حليت واحد ما دخل حتى جات وحدة قالت قفلي، زعفت. شاب غربي، حليت واحد ما دخل حتى جات وحدة قالت قفل، زعفت. علاش؟ شحال الساعة حليت؟ استنى، لازم نقطع. يا ربي عزيزي، استنى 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 استنى. اشتت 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 اشتت. اوف، سمحوا لي سمحوا لي. شكون معايا؟ شهاب، نتكلموا من واد شوية. قلت لك أكثر من مريم. الخط العربي هدر مع كمال. ها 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 ها. okay نخليكم واسمو لازم نقط نحبس ال live. okay راكم تسمعوا، راكم في zone. نخليكم puisque البصمات راهم يحبطوا. مرة أخرى إن شاء الله نهار الحد إن شاء الله، ولا الحد ولا الأربعة. على واش شهاب فهمتي؟ Okay، one second، one second، yeah. ها استنى استنى قبيلية. okay، no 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 no، على جال هذاك كمال على السوايع، شهاب غربي هذاك كمال على السوايع باهي يخطيني. okay. هم يحبطوا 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 يحبطوا. شهاب غربي اللي تكلموا في واه وهي في وادها الشاوية قتلك أكثر من مريم. الخط العربي تهدر مع كمال. ها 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 كمال السوية عجب به يخطيني. كمال السطيفي يقدر السطيفية أشو حتى أنا هدرت معاه واعتذر أو قال لي والله ما ندير تم وش. okay okay خلاص كملتو. ايا كمال قالوا ما كانش على بالي. okay من البصمة راهم يروحوا déjà، راحوا كاع واسمو النص كاع راحوا. الشاوية صبرينا واش راكي حبيبتي؟ ستيفن كان في امان الله مينا. يعطيكم الصحة كاع. ان شاء الله الشاوية خلينا من مريم الثانية. صبرينا مرحبا شاب خويا صبرينا لاباس. okay نخليكم دوكا، يعطيكم الصحة كاع اللي دخلتوا عندي. ها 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 سمحنا مي سمحي لنا مايا ميا مايا منا. okay يعطيكم الصحة، سمحوا لي والله بصمات هادو كاع راحوا، سمحوا لي. نخليكم على خير. صحيت يعطيكم الصحة كاع الزيارة. نولي ما بالك نهار الحد ولا حتى الأربعاء. okay هيا بسلامة. صحيت شهاب صبرينا اختي، صحيت شهاب، صحيت بوعلم، صحيت التاج اللي عاونتوني في البصمات اللي طلعتوهم كاع هم راحوا لي دوك. شاف غربي. okay مرة أخرى إن شاء الله. يعطيكم الصحة يوكلي تنمات مرة في اللاون كنت جاس الخير ربح. يعطيكم صحة، سلامة، bye. هيا كنت ها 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 تصبحون على خير. صحي أنا عوضهم. okay صحي يعطيك صحة. هاي سلامة، يعطيك خير إن شاء الله. هاي نولي لا أسل حدنا أسل الأربعة. هاي بسلامة.